الا بحاله وحده بس، منتخبنا العراقي يفوز على منتخب السعودية اليوم، الا ننزل بتشكيله برشراقيه. شنو هاي التشكيلة؟ اول ما ننزل الحارس المرمى برشلونة حارس غارسيا، وننزل كوندي دفاع، وبيدري وسط، ورافينيا ولامين يامال هجوم، وليفاندوسكي تبديل. غير هيك ما نفوز، لا يفيد دعوانا ولا دعوات امهاتنا ولا دعاء الكميل ولا دعاء الصباح، غير هيك ما يفيد وياهم. المشكلة مو بالمنتخب السعودي قوي، المشكلة بالمنتخب العراقي ضعيف، ما عندهم اداء ولا عندهم مستوى ولا لمسه ولا باص ولا كل شيء. يعني هذا واقع حال للاسف. احنا نتمنى يا رب ان شاء الله تصير معجزه، تصير عثره بدفره منا منا ويفوزون، بس لكن للاسف هذا اداهم وهذا مستواهم الواعي يعني.